مسلسل خالد نور وولد وخالد بيتكلم على العوالم الموازية، والمسلسل شغال كده لفت نظري لانه ممكن نكون احنا اتولدنا قبل كده. عمرك فكرت ان ممكن تكون انت وابنك عشتوا قبل كده وحياتكم خلصت وانتهت خلاص وكل ده اعاده؟ طب عمرك فكرت ان الفاظ القرآن كلها جايه بالفعل الماضي؟ فكرة انه اتولد قبل كده وقابل ابنه وهو كبير، فرق ما بينهم سنة واحدة، الفكرة شيقة جدا، وحبيت ان احنا فعلا نتعامل مع ولادنا بالمبدأ ده، ان احنا الاتنين بنتعلم من بعض، الفرق بيننا مش كبير، نتقبلهم زي ما هم. الولد رغم فرق السن يعني رغم الفرق الفجوة الزمنية اللي حصلت بينه وبين ابوه، مصر ان هو يكون حنين على ابوه رغم ان ابوه مش هو اللي رباه. فكمان لفت نظري ان الجينات بتلعب دور كبير قوي. الولد حنين جدا طالع لامه زي ما هي. اظن ان نهاية المسلسل هتكون ان الاب والام بتوعه اللي كانوا واخدينه من الملجأ هيكونوا هم نفسهم كريم عبد العزيز ومراته لما كبروا، بس دول افتكروا ودول ما افتكروش، زي فكرة تناسخ الارواح. لما في ناس بتفتكر انها كانت مستنسخة قبل كده والناس ما بتفتكرش. ايه رأيكم في فكرة العوالم الموازية، وان هل فعلا ممكن نكون كنا مخلوقين قبل كده وموجودين تاني وممكن نقابل نفسنا زمان؟ وايه رأيكم في فكرة تناسخ الارواح؟ خلينا ناخد وندي مع بعض في الموضوع كده، قولي رأيكم. مش عايز السامر يكر تاني معانا.